في صباح يوم خريفي هادئ، قرر فؤاد الابتعاد عن ضوضاء المدينة واستغرق نفسه في رحلة إلى الجبال الخضراء المحيطة بقريته الصغيرة. كان يشعر بحاجة مست للتواصل مع الطبيعة والابتعاد عن مشاغل الحياة اليومية. بينما كان يسير ببطء عبر الممرات الطبيعية، لاحظ طرقات بلهاء صغيرة تنسج ببراعة شبكاتها بين الأشجار. شاهد كيف استغرق الأمر وقتا وجهدا متفانيا لهؤلاء المخلوقات الصغيرة لبناء منازلها دون ملل. ومن هنا استلهم فؤاد أهمية الصبر والمثابرة.